انتي بتحلمي كفاية تضييع وقت بقى، كان غيرك اشطر. على فكرة الكلام ده كنت بسمعه طول الوقت، لاني دايما كان عندي حلم ان انا نفسي اوصل لكل الناس واساعد كل الناس ان هم يغيروا نظام حياتهم للنظام الصحي اللي انا ما صدقت عرفته. ايوه زي ما انت سمعت كده، كل الناس. وايه يعني لما تحلم حلم كبير؟ على قد ما انت هتصدق في حلمك على قد ما انت هتقدر تحققه. بصراحة انا ما كنتش عارفة ازاي ممكن احقق حلمي ده، بس كل اللي انا كنت عارفاه ان انا عمري ما كنت ببخل بمعلومة عن اي حد بيسألني عن اي حاجة عندي عنها خلفية، لاني مؤمنة ان دايما رزقك هيجيلك لحد عندك ومفيش حد فينا بياخد رزق التاني. وفعلا شفت كل كلمة من دي في تقديم الجميلة دكتور مي ليا في اول حلقة ليا معاها في برنامجها الجميل هاشتاج ليدي على قناة هي. انا كنت سعيدة جدا بوجودي مع دكتور مي ودكتور داليا حبيبة قلبي. انا فعلا كنت مطمنة جدا بوجودكم معايا، واستفدت جدا من كل المعلومات اللي حاولنا ننقلها لكل المشاهدين على قناة هي. ما تنسوش تتفرجوا على الحلقة يوم الخميس الساعة 4 وتشجعوني.